ويا هلا والله ب vlog جديد. طبعا حاليا جاي للمكتب. جينا للمكتب. السلام عليكم استاذ امجد، شلونك حبيبي؟ حياك الله يا حبيبي. حبيبي حياك الله. اهلا وسهلا حبيبي. امورك؟ استاذ امجد بالمكتب، هذا مكتبنا. حاليا طلعت من المكتب، الجو عجة. انا واستاذ امجد المحترم راح يوصلني. جو يعني صارت عجة قوية ظاهرا، ما اعرف شلون راح اكمل الوضعية. من أم بني عيسى هي قراءة سورة الفاتحة. بعد منها إذا عندك حاجة مهمة متعسرة. طبعا اجيت الى مكتب البناء المرصوص، مسوي مجلس عزاء الى سيدتي ومولاتي ام البنين فاطمة الكلابية. اليوم السبت، اليوم استشهادها سلام الله عليها، و تو كمل المجلس، وهسه اني راح اخذكم، هو طريقي يعني قريب عليه، مكان استشهاد السيد الشهيد سلام الله عليه. هذا مكان استشهاد السيد، ممنوع التصوير بالداخل. ويا صباح الخير. طبعا اليوم احد وحاليا رايح لدوام. هذا الحب يا الله. صباح الخير حبيبي، شلونك استاذ مصطفى؟ I love you، احبك والله. جينا للبلدية، بلدية النجف. كملنا من البلدية وجينا للمحكمة مرة سريعة، وهسه طالعين رايحين نتغدى ونرجع البيت. خليكم وياي. جينا حاليا. طبعا حاليا جينا انا والحب صفاوي، صفاوي الحب. جدا اشكرك يا حبيبي، اكرمك الله. حبيبي اشكرك يا قلبي. جينا نشرب شاي. طبعا رجعت من الدوام للبيت، ويعني ورا ما تغدينا وكملنا، انا وصفاوي حبيبي استاذ مصطفى الجنابي، ورجعت للبيت، وكذلك يعني على السريع بين ما ارتاحت وبدلت، وهسه راح اروح زوجتي، هي عرفا انه خطيبتي، بس شرعا وقانونا هي زوجتي. رايح لها، راح اروح على مود امر عليها ونروح للامام علي نزور، بس بالبداية راح اروح للسيد الشهيد، فخليكم معنا. انا يدك، انا يدك يا حبيبي. مريت عليها، انتظرنا ابو التاكسي هناك على الشارع. راح نروح. جينا للسيد الشهيد انا والمرأة زوجتي، هناك نكمل ونروح للإمام علي. طبعا رحنا للإمام علي ووصلت زوجتي، وهسه جيت اشرب شاي.